السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل الأصفر في نصف الدائرة. معنا هنا في نصف دائرة وموجود هنا في الداخل. طبعا نصف الدائرة قطرها هنا 16 وحدة، ومعك هنا في قطعة مستقيمة في الداخل حصلت بينها وبين القطر هنا زاوية 15 درجة. المطلوب إيجاد مساحة المنطقة الصفراء المظللة هذه. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر تم وضع الأحرف هنا A B C، وهنا المركز O. طبعا هنا 16، فبالتالي هيتقسم هنا ال A O ل8، وأيضا ال O C أيضا ل8 سنتيمتر. هبتدي إن أنا أصل ال O B، فبالتالي هنا هيكون معانا دي 8، وأيضا دي هتكون بتساوي هنا دي الزاوية اللي هنا هتساوي الزاوية اللي هنا تماما 15 درجة. فبالتالي الضلع ده هنا بيساوي الضلع المتواجد هنا، وطبعا زاوية 15 وزاوية 15 يكون مجموعهم كام؟ يكون مجموعهم 30. نطرح من 180 يبقى بالتالي الزاوية اللي هنا هتكون معايا 150 درجة. طيب وهنا الزاوية دي زاوية خارجية عن المثلث بتساوي مجموع الزاويتين هنا 15 و15، يعني إذا الزاوية دي هتكون بتساوي زاوية 30 درجة. هبتدي إن أنا أسقط عمود من هنا. طبعا نحن نعلم إن ده مثلث منفرج اللي هو في الداخل ده. المثلث المنفرج طبعا مفيش له ارتفاع، فبالتالي هنسقط هنا عمود. ده هيمثل لك الارتفاع. هنا عمود يبقى عمود هنا قائم هيمثل الارتفاع، وهنا النقطة دي هنسميها نقطة دي. وبالتالي أنا هنا أوجد مساحة المثلث AOB. AOB اللي هو المثلث اللي أنا بظلله ده باللون الأخضر. هذا المثلث أنا عايز مساحته. طبعا هنا أنا لا أعلم هنا الارتفاع، لسه أنا معرفش الارتفاع، لكن انا ممكن ان انا اشتغل على الزاويه دي. طبعا دي موجود في نصف دائره، فبالتالي هنا بيساوي، هنقول هنا بيساوي كام بقى؟ بيساوي ال150 اللي هي الزاويه المتواجده معايا هنا، زاويه 150 على الزاويه المركزيه ككل 300 وكام؟ 360 درجه، مضروبه في باي ار تربيع. طب الار بكام؟ ب8، يعني 8 تربيع. فبالتالي هنا بتساوي مع الاختصارات، طبعا هنا نقسم على 10، صفر يروح مع الصفر، أصبح معاك ال15. ممكن إن أنا أقسم تاني هنا على على الثلاثة يبقى هنا 5، وهنا على الثلاثة يبقى هنا 12. طبعا هنا يبقى 5 على 12 باي ال8 تربيع، يعني كام؟ في 64. ممكن برضو ان انا اعمل عملية اختصار هنا. هنا دي 12، هنقسم على كام؟ نقسم على الأربعة، هتكون معاك هنا دي 3، وهنا على الأربعة يبقى هنا هيكون 16. طيب ال16 في 5 يعني بتساوي كام؟ بتساوي 80 على 3 باي. يبقى دي مساحة مين؟ مساحة المثلث اللي هو باللون الأخضر، مثلث هنا AOB. هنا المساحة بتاعته وحدة مربعة، أو بالسنتي يكون سنتيمتر مربع. فبالتالي أنا هنا لما سقطت البي دي أصبح معاك هنا إيه؟ معاك ده ارتفاع، فبالتالي ده ارتفاع للمثلث ده. تمام. فهينشأ معايا إن في مثلث آخر نشأ اللي هو مثلث BOD. هذا المثلث المتواجد معايا ده أهو، المثلث ده BOD فيه زاوية الأو دي موجودة 30، وهنا دي زاوية قائمة. تمام. فبالتالي ممكن إن أنا هقول بقى إيه؟ هنبتدي نقول إن المثلث
هنا بي او دي. هناخد فيه ايه بقى؟ هنا هيكون معانا ساين 30 درجة. ده بتساوي ايه؟ الساين ال30 بتساوي البي دي هنا على مين؟ على الاو بي. طب الساين 30 يعني هنا معانا نصف. نصف بيساوي البي دي على التمانية، اللي هو بي بكام؟ ب8، لان دي 8 ودي 8، الاتنين دول متساويين. فهيكون معانا هنا نطلع منها البي دي بتساوي كام؟ بتساوي 4، اللي هو ده الارتفاع ده بي دي بتساوي 4 سنتيمتر مربع أو وحدة على حسب الوحدة اللي احنا شغالين فيها. فبالتالي أقدر إن أنا أجيب كده مساحة مين بقى؟ المثلث A O B بتساوي نصف إيه بقى؟ نصف في القاعدة ال A O في ال B D، يعني بتساوي هنا النصف في 8. نبتدي نضربها برضو في كام؟ في 4. دي بتساوي هنا معاك 16 وحدة مربعة، أو لو بالسنتي يبقى سنتيمتر إيه مربع، على حسب الوحدة اللي متواجدة معانا في المسألة. طب نرجع لمساحة المظلل الأصفر. مساحة المظلل الأصفر بيساوي بقى، يبقى هنا مساحة المظلل الأصفر هتساوي معاك 80 على 3 باي ناقص 16 اللي انت جبتها دي. طبعا دي هنا بتساوي ايه؟ 80 على 16. لو جينا طبعا الباي دي بتكون نسبة تقريبية، بتساوي 22 على 7 أو 3.14 تقريبا. فبالتالي لو جينا ان احنا نستخدم الآلة الحاسبة في هذه الخطوة هتساوي تقريبا، هيكون معاك هنا 67.78 وحدة مربعة، أو لو بالسنتي يبقى سنتيمتر مربع. يبقى الفكرة كده نعيد عليها تاني. طبعا هنا الفكرة بتاعتنا عبارة عن إيه؟ إن أنا هنا ابتديت إن أنا أعمل مثلث، يكون مثلث طبعا متساوي الساقين. عندك هنا الزاويتين متواجدين، الزاوية دي بجيبها وبالتالي هيكون ده مثلث، ده هو مثلث كمان طلع لك مثلث منفرج. فتقدر إن أنت تقدر تجيب المساحة بتاعته هنا، وتجيب نفس الشيء تجيب الارتفاع اللي متواجد معاك هنا، عشان تقدر تجيب المساحات الموجودة معانا وتبتدي إن أنت تطرح. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.